جزت عنه يقول يا حبيب حط يدك دقيقة بالله دقيقة سلم عليك شكرا. قفل الباب حديد ما في ركب. قفل الباب. قفل الباب. قفل الباب سكر. طب انت سكر. صابر. انا ثاني منام. دقيقة. يعني أخوت أنا ما في مشكلة. لا حبيبي فكوا هذا فكوا. صف لي عيد. دقيقة. ما في مشكلة بس هذا عشان يجي باب كويس. هذا ركب هذا هنا وهذا ثاني ركب هنا. سم